هسه نفتح الفاكهة بحظ اول شخص حط لايك. خلينا نسوي سحر زيوس. بساعة نفتح فاكهة على السريع. زيوس عليك الله، زيوس يعطينا فاكهة قوية. صار لي هواي افتح فاكهة وما يعطيني فاكهة قوية. طلعت love شباب، كلش ضعيفة. شو اسوي بيها هسه؟ ذبها الواحد، كلش ضعيفة وحظي خايس. شباب، طلعت love شباب، ما صدق طلعت love شباب. ما تسوى dark blade. اويلي ويلي، والله حظي حلو، والله حظي حلو اليوم. اقول لامي عليها. يلا تعالوا خلينا نحكي على ال love هنا. شباب، نسيت اقول لكم اللي يحط لايك واشتراك ويكتب تم واسم حسابه بروبلوكس راح اسوي سحب على كنترول. فيلا خلينا نرجع. طفي الكاميرا.